فوضت لك الأمر كله وظني فيك يا ربي جميل فتولني برحمتك واجبرني وكلتك أمري وحيرتي وشتاتي وكلة علمي وكلتك الأبواب المغلقة التي مفاتيحها بين يدي والأمور الصعبة التي تيسيرها هيين علي وكلتك الطرق التي لا أعلم نهايتها والمسافات التي لا أعلم حكمها فإنك خير المستودعين اللهم دبر أمري فإني لا أحسن التدبير اللهم يسر أمري ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين اللهم أخرجني من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك اللهم إني أستودع أموري كلها يا من لا تضيع ودائع اللهم إنا نستغفرك من كل زنب يعقبه اليأسة من رحمتك والكنوط من مغفرتك والحرمان من ساعة ما عندك اللهم حصنا بالقرآن وبعد عنا الشيطان ويسر لنا من الأعمال لما تقربنا فيها إلى العلي اللهم اجعل لقاءنا عندك في أعلى الجنين اللهم ارزقنا روحة البال والعفو عند الحساب والرزق الوفير والخير الكثير والبرقة في الرزق والأهل والأحباب اللهم إن كنت أفعل زنبا يمنع فرحتي واستجافة دعائي فاخفره لي يا رب طهرني من كل الزنوب وغير حيلي لحيال تحبني بي يا رب قدرتك أقوى من ضعف حيلتي ورحمتك أوسع من قلقي مد لي بالنور طريقي وأوي قلبي اللهم وكلتك أمري كل وكل يسكبك وبأنك لن تخزني يا الله اللهم تقبلني في عبادك التائبين المعترفين بزنوبه علمت يا رب أنك الغفور الرحيم الذي تقبل التوبة من عبادك وتعفو عن كثير وتغفر الزنوب وتسطر العيوب فجئت إليك بضعفي وكلت حيلتي لا من جاء ولا من جاء منك إلا إلي اللهم تولني في من تولي وعيفني في من عافي واصرف عني وكني شر ما قضي يا حي يا قيوب برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كل ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا ودود يا ودود يا ودود يا زل عرش المجين يا فعال لما تريد يا مهيس أغسلة يا مهيس أغسلة يا مهيس أغسلة اللهم أنت ربي لا إله إلا أن خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطع أبوء لك بكل ما صنع أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بزنبي فاخفر لي فإنه لا يخفر الزنوب إلا أن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم والله أكبر